السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عشاق الساحرة المستديرة وعشاق النادي الأهلي في كل مكان. لو أنت أول مرة تشاهدنا ما تنساش تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. حسم التعادل السلبي بدون أهداف نتيجة مباراة الأهلي والترجي التونسي في مباراة الذهاب لنهائي دوري أبطال أفريقيا، والتي أقيمت على استاد رادس الأولمبي. يتأجل حسم اللقب للقاء الإياب الذي سيقام على استاد القاهرة الدولي يوم السبت المقبل. بدأ الترجي اللقاء بشكل قوي من أجل تسجيل هدف التقدم، والذي كان قريبا منه في الدقيقة الخامسة من بداية اللقاء بعد عرضية من حسام تقى على رأس رودريجوز بضربة رأس بجوار القائم الأيمن بقليل. سقط علي معلول ظهير أيسر الأهلي على الأرض يشتكي من الإصابة في الكاحل، ليضطر السويسري مارسيل كولر المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم من النادي الأهلي لاستبداله في الدقيقة السابعة ونزول كريم فؤاد بدلا منه. بدأ الأهلي في الدخول في المباراة والاعتماد على سرعات الفلسطيني وسام أبو علي، والذي حاول في أكثر من كرة لولا تألق المدافع محمد أمين توجاي. وصوب حسين الشحات لاعب الأهلي تصويبة قوية من خارج منطقة الجزاء في الدقيقة 25 ذهبت بجوار القائم الأيسر لمرمى الفريق التونسي. وفي الدقيقة 41 صوب غيلان الشعلاني لاعب وسط الترجي تصويبة قوية من خارج منطقة الجزاء من ضربة حرة مباشرة ذهبت بجوار القائم الأيسر. مع بداية الشوط الثاني انحصر اللعب وسط الملعب دون أي خطورة من الفريقين في هذه الدقائق وسط وجود العديد من الأخطاء والضربات الحرة. وهدد الأهلي مرمى الترجي التونسي في الدقيقة 62، وذلك بعد تسديدة قوية من خارج منطقة الجزاء ذهبت بجوار القائم الأيسر لمرمى حارس الترجي التونسي. وسدد محمد هاني كرة من خارج منطقة الجزاء في الدقيقة 64 على العارضة. وأهدر بيرسيتاو في الدقيقة 80 فرصة هدف بعد وصول كرة له في منطقة الجزاء وهو منفرد، لكنها مرت من تحت أقدامه. وأجرى السويسري مارسيل كولر المدير الفني للأهلي تغييرين في الدقيقة 81 بنزول كل من محمد مجدي قفشة ورضا سليم بدلا من إمام عاشور وبيرسيتاو. ورد مدرب الترجي في الدقيقة 82 تغيير ثالث بنزول بوكرة بدلا من يانساس. ضغط الأهلي في الدقائق الأخيرة من المباراة وسط التراجع من قبل الفريق التونسي الذي اكتفى بالتعادل في هذه الأثناء. وصوب حسين الشحات تصويبة قوية من خارج منطقة الجزاء في الدقيقة 88 وسط تصدي من أمان الله مميش حارس مرمى الفريق. بالتوفيق للنادي الأهلي في مباراة القاهرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.